هي عصير تركي، عصير تركي للمسلحين، ما تبعت لنا هي تركيا، وأطعمة تركية جاهزة. ما صار لنا زمان، امبارح فلوا من هون، امبارح هربوا من هون. معناته في 5000. 5000؟ ايوه. والله طيب. عصير شو؟ تمر هندي. تمر هندي تركي. تمام؟ هي شوكولا حليب وهيك شيء. اكل جاهز خيو. تاركين اكلين وهربانين مثل الفيران. مي يمكن. هو كمان طعمه. ايوه. دموع. يا اخي بيجيبوا لي كل شيء، مي صحة ودمور ومغذيات، وما في شيء، ما في شيء نهائيا. بدنا نقتله، بدنا نقتله، بدنا نحله. هي تركي. ايه كله تركي. كله تركي. كله يعني مي كبيرة وصغيرة ما فايدة بشيء. خلص بكفي.